Cher manager, bonjour. هاد الحلقة هادي غادي نهضر على لا برونش ديال المانجمنت على الانترناسيونال. هذه هي أول حلقة غادي نحطو في هاد لاشين هادي اللي غادي تحطو فيها غير دي ماتيير ديال ولا دي لي موديول ديال اللي كيتقراو في لافاك ديال ليكونومي. وغنبداو بالمانجمنت على الانترناسيونال، البرونش ديال المانجمنت على الانترناسيونال. دونك كيف كتشوفوا لو تيتر ديال هاد ليبيزود هادي هي بريزونطاسيون جينيرال. دونك غادي نبريزونطيو جينيرالمون اشنا هي لا برونش ديال المانجمنت على الانترناسيونال، شنو هما لي موديول اللي فيها علاش كنقراوها، وغادي نشوفوا كيفاش كيكون سيستيم دو فاليداسيون في هاد لا برونش هادي، حيت لي موديول ماشي بحال كيف كنا شفنا في لو سيكل فوندامونتال في بروميير اني و دوزيام اني. دونك كاينه كنلقاو موديول فيه دو ماتيير. دونك هادشي غنشوفو في الاخر ديال لا فيديو. دونك هاد لا فيديو هادي كيف قلنا هي اول فيديو غتحط في لاشين. دونك وغنهضر فيها على لوتيليتي ديال المانجمنت على الانترناسيونال، علاش كنقراوها باش الناس اللي كيقراو في المانجمنت على الانترناسيونال يكونوا عارفين لورينتاسيون ديالهم فين غاديه. دونك يكونوا عارفين راسهم فين غاديين ويكونوا عارفين فين لوبجيكتيف اللي غادي يوصلوا ليه. دونك ما غاديش نبقاو كل واحد فين كيقرا، حيت لا بليبار ديال الناس اللي كيقراو المانجمنت على الانترناسيونال كيكونوا تالفين حتى وقت البريباراسيون وكيبريباريو ما كيكونوش عارفين اكوا سير ديجا هاد لا برونش هادي. دونك قلنا نشرحوا هاد البرونش هادي، نشوفوا علاش كتقرا وشنو هو لانتيغي من اننا نقراوها، باش يكون عندنا اوبجيكتيف واحد وتكون عندنا اورينتاسيون وحده. ومن بعد غادي نهضر لكم، غنقول لكم لي ماتيير اللي غادي نحط فيه عليهم دي فيديو هنايا، حيت ما غاديش نحط لي فيديو على لي ماتيير كاملين اللي كيتقراو في سوف اس 5 ولا في اس 6. دونك كاينين اللي غنهضر عليهم وكاينين ما غنتريتيهمش. دونك غادي نبداو، وقبل ما نبداو غادي نقول لكم تابونوا في لاشين واكتيفيو لي نوتيفيكاسيون باش اشاك فوا نحط شي فيديو غادي يطلع لكم في النوتيفيكاسيون ودخلوا تفرجوا فيها. و جو سويت لو بون كوراج. دونك غادي نبداو. دونك عندنا مانجمنت على الانترناسيونال، عندنا دوز اكسبريسيون اللي هي الاولى اللي هي مانجمنت، والثانيه هي لادجيكتيف انترناسيونال. غادي نفهموا كل واحد، غادي نشوفوا كل واحد اش كيعني لينا باش نفهموا لا ليزون بيناتهم بجوج. دونك le mot management, il s'agit d'un mode de pilotage qui permet aux responsables, les responsables qui sont managers, de gérer une organisation quelconque. Donc هادشي اللي كنا شفنا اصلا في اس 1. في اول مره كنقراو لو مانجمنت كنعرفوا ان المانجمنت هو واحد لو مود دو بيلوتاج، كيفاش اننا نسيروا واحد لا سوسيتي، واحد لونتربريز كيف ما كانت، سواء في لو سيكتور بريفي ولا في لو سيكتور بوبليك. دونك لو مانجمنت ما كيتبدلش هنايا، ولكن كنزيدوا عليه ليكسبريسيون انترناسيونال. دونك انترناسيونال اش كتعني لينا؟ دونك انترناسيونال اللي هي في هذه الحاله هذه هي واحد لادجيكتيف اللي كيعني سينيفي بليزيور بيي. دونك اشنو علاقه الانترناسيونال بالمانجمنت؟ دونك هنايا غادي نهضروا على دونك ملي كنليو هاد لي دوز اكسبريسيون، يعني انا كنهضروا شي حاجه اورينتاسيون، يعني ان مود دو بيلوتاج انترناسيونال. امتى كنخدموا بهاد لو مود دو بيلوتاج؟ فاش كتكون عندنا اون سوسيتي ولا اون اورغانيزاسيون كي اوبير سون اكتيفيتي على ليشيل مونديال. سيتادير مثلا واحد لا سوسيتي كاين هنا في المغرب كتكون في ديجا المانجمنت اون جينيرال في كل دوله عندنا ان مود دو مانجمنت محدد. بحال في المغرب كان لو مانجمنت في المغرب ماشي هو لو مانجمنت في الجزائر، ديجا ما عندناش نفس لا كولتور. دونك و اونتر بارونتيز لا كولتور هو واحد ليكسبريسيون، هي واحد ليكسبريسيون اللي تري امبورطونت. خصنا نفهموا مزيان هذا لو كونسيبت هذا ونقراو عليه، علاش؟ حيت غادي يبدا يتعاود عندنا بزاف ديال الموديول وخصنا نفهموه مزيان. دونك هنا لا كولتور اللي غتحدد لينا. دونك كيف قلنا لا كولتور في المغرب ماشي هي لا كولتور في الجزائر ولا في تونس ولا في فرنسا ولا في اليابان ولا. دونك كل دوله كدير ان سيستيم دو مانجمنت اللي كونفونابل لهذاك لي كريتير اللي عندها في الدوله ديالها. ولكن حنا في لا برونش ديالنا ما غاديش نكونوا، ما غنهضروش على لي زونتربريز ناسيونال. يعني اونتربريز ناسيونال هي كل شركه اكزيرسي لاكتيفيتي ديالها وسط بلادها. حنا كنهضروا على دي زونتربريز انترناسيونال، يعني عندنا بزاف ديال الدول، شركه وحده كتخدم في بزاف ديال الدول. دونك هنايا منين جا لو مانجمنت انترناسيونال، دونك ما غنخدموش عندنا اون سوسيتي ماروكان اللي كتخدم على برا، ما نقدروش نكزيرسيو فيها لو ميم مانجمنت اللي كنخدموه هنا في المغرب. دونك
الا حلينا فيليال ديال لونتربريز ماروكان في واحد في السينيغال مثلا ما غاديش نقدروا نديروا نفس المانجمنت. علاش؟ حيت ماشي نفس ماشي ما عندناش لي ميم كولتور. دونك المغرب بوحدو ولا كولتور ديال السينيغال بوحدها. دونك هنايا خصنا نديروا ان مود دو مانجمنت كونفونابل لا فيليال اللي كاينه في السينيغال. وعاد الا عاوتاني درنا اون فيليال واحده اخرى نفس لا سوسيتي في دوله اخرى، دونك خصنا نشوفوا ليها ان مانجمنت واحد اخر. دونك هنا كان خصنا نديروا هنا علاش كنهضروا مانجمنت ا لانترناسيونال، يعني باش نجيريو اون انتربريز كي اوبير اون سون اكتيفيتي ا ليشيل international. Donc la branche de management à l'international contient des matières qui s'intéressent à la maîtrise des techniques de gestion des entreprises qui réalisent leurs activités à l'étranger. Donc les entreprises, les entreprises exportatrices ou bien importatrices, les entreprises internationales, les firmes multinationales et les firmes transnationales, etc. Donc en général, le management à l'international. باش نخدموا من بعد غنخدموا ملي غنبغيو نخدموا دونك حنا الخدمه ديالنا غتكون في لي زونتربريز انترناسيونال، يعني ماشي لي زونتربريز اللي هما عاديين كيخدموا مثلا انتربريز ريجيونال ولا لوكال ولا ناسيونال، حيت هادو الخدامين غير كيبقاو خدامين غير في التيريتوار ديال المغرب. دونك اي ماناجر يقدر يخدم فيهم. باغ كونطخ لو ماناجر اللي عنده واحد الفورماسيون في المانجمنت على الانترناسيونال كيكون عنده دي كومبيتونس، كيكون عنده دي تكنيك باش انه يخدم دي زوبيراسيون على الانترناسيونال بحال ليكسبور او لامبور. الا جينا نشوفوا غير الا بغينا نجيريو غير une opération ديال l'exportation راه سي با فاسيل، راه خصنا نكون عندنا سيغتان تكنيك اللي كيمكن لنا اننا نجيريو هاد لوبيراسيون هادي. غادي نشوفوا هاد القضيه تاع l'exportation و l'importation غادي نشوفوها في واحد الموديول في الاي 5 غنهضروا عليه من بعد. دونك هنا اللي غادي يبين لنا الفرق والاهميه ديال هاد البرونش هادي. دونك غادي ندوزو دابا نشوفوا لي موديول اللي غادي نقراو في اي 5. دونك عندنا لي موديول كيتقسموا على دو كاتيجوري، الكاتيجوري الاولى والكاتيجوري الثانيه. دونك وكل كاتيجوري فيها 3 موديول. دونك اون جينيرال في اي 5 كنقراو 6 ديال لي موديول. دونك ما كنقراوش 9 كيف كيقولوا الناس، كاينين 9 ديال لي موديول، لا كاينين 6 ديال لي موديول، ولكن كاينين 9 ديال لي ماتيير. كيفاش 9 ديال لي ماتيير و 6 ديال لي موديول؟ دونك غنقسموا لكم قسمنا لي موديول على الكاتيجوري الاولى والكاتيجوري الثانيه. الكاتيجوري الاولى هي داكشي اللي شفنا، كنلقاو موديول واحد فيه ماتيير وحده بحال كيف كنقراو في لا كونطابيليتي جينيرال، في ستاتيستيك، في الايكونومي مونيتير. دونك موديول فيه ماتيير وحده كنقراوها كندوزو فيها امتحان كنفاليديها. دونك هذه هي لا كاتيجوري الاولانيه. دونك كاين عندنا لا لوجيستيك. دونك غنقراو اللوجيستيك، الموديول اللوجيستيك اللي كيقريه الاستاذ منعم. دونك غادي كاين موديول ديال فينانسمون اي بيمون انترناسيونال. دونك هذا حتى هو فيه ماتيير وحده كتقريه الاستاذ قمر. وكاين لانفورماتيك دو جيستيون كيقريه الاستاذ المازوري. هادو موديول واحد فيه ماتيير وحده كتقرا ماتيير وحده. دونك في الموديول ديال لا لوجيستيك غتقرا غير لا لوجيستيك، في الموديول فينانسمون اي بيمون انترناسيونال غتقرا غير فينانسمون اي بيمون انترناسيونال، في لانفورماتيك دو جيستيون غتقرا غير لانفورماتيك دو جيستيون. دونك الكاتيجوري الثانيه اش كنلقاو فيها؟ كنلقاو فيها موديول واحد فيه بلوتو جوج ديال لي ماتيير. دونك موديول واحد فيه دو ماتيير. دونك اول حاجه كاين جيوبوليتيك اي دروا دو كوميرس انترناسيونال. دونك هادو دو ماتيير ديفيرونت. دونك جيوبوليتيك كيقريه الاستاذ صفار، او دروا دو كوميرس انترناسيونال كيقريه الاستاذ الدغاني. دونك هنايا جوج ديال لي موديول داخلين جوج ديال لي ماتيير داخلين في موديول واحد. دونك الا جينا نحسبوا جوسكا مانو عندنا 4 ديال لي موديول، ولكن عندنا 5 ديال لي ماتيير. لا لوجيستيك هي الاولى، الفينانسمون اي بيمون انترناسيونال هي الثانيه، لانفورماتيك دو جيستيون هي الثالثه، الجيوبوليتيك هي الرابعه، والدروا دو كوميرس انترناسيونال هي لا ماتيير الخامسه. دونك الموديول الاخر هو جيستيون دو ريسورس هيومان اي لو ماناجمنت انتركولتوريل. دونك عاوتاني هذا عندنا دو ماتيير اللي داخلين في موديول واحد، اللي هي الجيستيون دو ريسورس هيومان اللي كيقريها الاستاذ شوقي، والماناجمنت انتركولتورال اللي كيقريه الاستاذ المسعودي. وهنا اونتر بارونتيز لو ماناجمنت انتركولتورال هنا غنهضروا بزاف على لا ديفيرسيتي كولتوريل. دونك غنهضروا على تعدد الثقافات او سان ديال التاثير بلوتو على ديال تعدد الثقافات داخل لورغانيزاسيون ديالنا. اللي قلنا قبيله اون انتربريز وحده كتاكزيرسي لاكتيفيتي ديالها في بزاف ديال لي بيي. دونك عندنا بزاف كل بيي عندنا فيه كولتور ديالو. دونك عندنا بزاف ديال لي كولتور ديفيرونت. غنشوفوا التاثير ديال هاد لا ديفيرونسياسيون دي كولتور على لورغانيزاسيون وكيفاش نجريو هاد لا ديفيرونسياسيون هادي.
دونك دابا وصلنا لسبعه ديال لي ماتيير وخمسه ديال لي موديول، وبقى لنا الموديول السادس اللي هو لا جيستيون فينانسيير اي لا فيسكاليتي. دونك لا جيستيون فينانسيير كيقريها الاستاذ ايت سليمان، ولا فيسكاليتي كتقريها الاستاذه ماجده. دونك عاوتاني عندنا دو ماتيير داخلين في موديول واحد. دونك اون جينيرال عندنا سته ديال لي موديول. لا لوجيستيك فينانسمون اي بايمون انترناسيونال هو الثاني، لانفورماتيك دو جيستيون هو الثالث، الجيوبوليتيك اي دغوا كوميرس انترناسيونال هو الموديول الرابع، وجيستيون دو ريسورس هيومين والمانجمنت انتركولتوريل هو الموديول الخامس، وجيستيون فينانسيير اي لا فيسكاليتي هو الموديول السادس. دونك هذا اللي عندنا في اي 5. دونك بلوتو كونسيرنون هاد لي موديول هذا شنو هو اللي غادي نقراو بزاف اللي غادي نطريطيو في هاد لاشين هادي. غنطريطي معكم فينانسمون اي بايمون انترناسيونال. علاش؟ حيت بزاف ديال الناس في كيلقاو صعوبه باش انهم يفاليديو هذا الموديول هذا. علاش؟ حيت ديجا ما كيعرفوش علاش كيهضر هذا الموديول هذا وعلاش خصهم يبازيو وشنا هما كيفاش كيدوزوا الامتحانات ديالهم. دونك غنهضروا على الجيستيون فينانسيير اي فيسكاليتي. علاش؟ حيت هاد الجيستيون فينانسيير والفيسكاليتي فيهم الحساب، والناس ما كيميتريزيوش بزاف الحساب وخصهم يخدموا بزاف ديال لي زيكزارسيس. دونك غادي نخدموهم في لاشين ديالنا. غنهضر معكم شويه على المانجمنت انتركولتوريل، حيت المانجمنت انتركولتوريل دونك هو ماتيير ديال الفهامه. دونك خصكم تدخلوا عند البروف، وغادي نهضروا على شويه على لا لوجيستيك والانفورماتيك دو جيستيون. علاش الانفورماتيك دو جيستيون؟ غنهضروا بزاف على الوورد، حيت غتخدموا بالوورد، ونقدر نهضر معكم حتى على الاكسل، حيت الاكسل هادو بجوج تحتاجوهم باش ديروا البروجي دو فان ديتود، باش تخدموا طابيو البروجي دو فان ديتود. دونك غنهضروا عليهم من الانفورماتيك دو جيستيون. غنهضروا على هاد لي لوجيسيال بجوج حيت غينفعوكم في اي 6 باش تسهل عليكم الخدمه. غنهضروا شويه على الجيوبوليتيك droit de commerce international. دونك هذيك ما غنهضرش عليها بزاف حيت ديجا البروف اللي داك العام كان الاستاذ دوغاني، الله اول عام عنده في هاد لا ماتيير هادي، كان من قبل كيقريها بروف اخر. دونك او سي با لا ميم شوز، ما كيديروش نفس الحاجه. دونك الاستاذ دوغاني كيخدم دي زيتود دو كا. دونك ما نقدرش نحكم انا واش كل عام غيبقى يدير نفس الحاجه ولا غيبدل لا ميثود ديالو. دونك هذا كونسيرنون ديال اي 5. دونك غادي ندوزو دابا لي موديول ديال اي 6. اي 6 عندنا 5 ديال لي موديول و 6 ديال لي ماتيير. دونك كوم دابيتود عندنا الكاتيجوري الاولى والكاتيجوري الثانيه. الكاتيجوري الاولى شنو فيها الكونترول دو جيستيون. موديول واحد فيه ماتيير وحده كيقريه الاستاذ الوليد. عندنا الماركتينغ انترناسيونال كيقريه الاستاذ منعم حتى هو بوحدو، موديول ماتيير وحده في موديول واحد. عندنا الاستراتيجي دي فيرم مولتي ناسيونال كتقريها الاستاذه هند حرمه الله. وعندنا البروجي دو فان ديتود. البروجي دو فان ديتود هذا كا اكسبسيونيل. دونك عندكم في البروغرام غيكون عندكم في لومبلوا دو طون انكم عندكم بروجي دو فان ديتود مع الاستاذ ما عقلتش على سميتو، المهم الفراكسو. دونك هذا لا بريزونس ماشي اوبليغاتوار. علاش؟ حيت ما كدوزوش فيه امتحان. دونك هو غير كيدير لكم اورينتاسيون الا بغيتي تدخل باش تستافد كيفاش تخدم بروجي دو فان ديتود. سينون انت راه كتكون ديجا اونكادري بار ان اوتر بروف، كتختاروا نتايا كتختار انت كتسني معاه باش هو يونكادريك. دونك وكتبقى خدام معاه، كتبقى معاه هو اون كونتاكت، هو اللي كيعطيك النقطه في الاخر، ماشي الاستاذ اللي كيعاونكم في الكور، كيعاونكم في الاستاذ الفراكسون، ماشي هو اللي كيعطيكم لا نوت. الاستاذ اللي سنيتي معاه هو اللي كيحط لك لا نوت. دونك الفراكسون غير اورينتاسيون، غير كيعاونكم باش انكم تفهموا وكيفاش ويوريكم كيفاش تخدموا البروجي دو فان ديتود ديالكم، كيفاش تريتيو البروبليماتيك ديالكم، كيفاش لورغانيزاسيون ديال الخدمه. المهم كيبقى معكم دو ا زد. هذا غير اللي بغى يستافد. سينون تقدر تخدم انت راه تخدم بوحدك في الدار وكتكون اون كونتاكت مع البروف اللي سنيتي معاه، وهو كيبدا كيديريجيك هذه القضيه بدلها، هذه ما عجبتنيش، هذه زيدها، هذه نقصها، وفي الاخر هو اللي كيعطيك لا نوت ديالك. دونك وكيبقى وهذا الموديول هذا كيتحسب بدو موديول، لا نوت ديالو كتضرب في جوج. دونك جبتي 14 دونك كتحط لك كتحسب لك تقريبا ب 28، كتحسب لك ب 28 بحال قلتي الكويفيسيون ديالو 2، دونك يعطيك موديول اخر. دونك ندوزو للكاتيجوري الثانيه. الكاتيجوري الثانيه عندنا فيها موديول واحد اللي هو سيستيم دانفورماسيون والاي كوميرس. دونك سيستيم دانفورماسيون كتقريه لكم الاستاذه امينه بن الرايس، والاي كوميرس كيقريه لكم الواحي. سيستيم دانفورماسيون غتقراو فيه المهم بحال تو سكي علاش كندخلو تو سكي انفورماتيك
au sein de l'entreprise. l'e-commerce اللي هو كنقراو فيه لي تكنيك ديال التجاره عبر الانترنت، كيفاش نكوميرساليزيو لي برودوي ديالنا في واحد لو سيت، كيفاش اننا نطلعوا لهذاك لو سيت. دونك هذا غتشوفوا لي ديفيرونت تكنيك ديال الاي-كوميرس. دونك غنهضروا على الاي-كوميرس في الاي 6. غنهضروا غنهضر معكم، غنتريتيو في لاشين ديالنا في لو كونترول دو جيستيون، غنتريتيو الاستراتيجي دي فيرم مولتي ناسيونال. اونتر بارونتيز بعدا الكونترول دو جيستيون راه ماتير ديال الحساب، الكمالات ديال جيستيون فينانسيير. دونك الا كنتي باش تفهم الكونترول دو جيستيون خصك تفهم مزيان جيستيون فينانسيير وتعقل عليها مزيان وتكون كتميتريزيها مزيان باش تسهل عليك الخدمه. stratégie des firmes multinationales, ça concerne la partie théorique, donc فيها غير les théories. كنقراو على les différentes stratégies adoptées par les firmes multinationales. donc كاين بزاف ديال الاستراتيجي. كل فيرم مولتيناسيونال كتخدم بواحد لا استراتيجي باش تاسيوري الخدمه ديالها في لو مارشي انترناسيونال. دونك غنهضروا على الاي-كوميرس حتى هو. دونك دابا غادي نشوفوا دابا لا فاليداسيون، كيفاش كدار الفاليداسيون. دونك عندنا نهضروا على كل موديول كيفاش كيتفاليدا. دونك لا كاتيجوري الاولانيه اللي فيها موديول واحد فيه ماتير وحده، دونك هذه بحال كوم دابيتود بحال كيف كنفاليديو لي ماتير في لو سيكل فوندامونتال. دونك ان سول اكزامان نوتي على 20. دونك كدوز بحال دابا مثلا قلنا الكونترول دو جيستيون ماتير وحده، الكونترول دو جيستيون كاين في لا كاتيجوري الاولى. دونك غندوزو امتحان فيه واحد كيتنوط على 20. جبتي 10 لا نوت كبر او كتساوي 10 دونك راك فاليديتي. ما قل من 10 دونك راه سوا الراتراباج الا كنتي في سيسيون اوردينير وجبتي قل 9 لتحت راه كدوز راتراباج. كنتي في سيسيون دو راتراباج وجبتي 9 لتحت راه نون فاليدي، كتعاود العام الجاي سينو الا كومبونسيتيها مع لي زوتر ماتير. دونك هادشي عادي. غندوزو للكاتيجوري الثانيه. الكاتيجوري الثانيه كدوز ان سول اكزامان بور شاك ماتير. دونك عندنا deux examens في كل موديول. كيفاش دابا حنا قلنا في الاول عندنا في الكاتيجوري الثانيه كيكون عندنا موديول واحد فيه جوج ديال لي ماتير ياك، وكل ماتير كندوزو فيها امتحان. يعني موديول واحد كندوزو فيه جوج امتحانات. بحال دابا مثلا الجيستيون فينانسيير والفيسكاليتي عندنا كاينين في الكاتيجوري الثانيه يعني دو ماتير موديول واحد. دونك غندوزو امتحان في الكونترول في بلوتو في لا جيستيون فينانسيير وغندوزو امتحان في لا فيسكاليتي. دونك وكل امتحان في هادو كيكون نوتي على 20. شاك اكزامان سوغا نوتي سور 20. دونك ولكن واخا مثلا الفيسكاليتي جبتي فيها 14 سا سينيفي با كو انك فاليديتي. دونك غادي نشوفوا كيفاش كيتحسب. دونك عندنا كالكول دو لا نوت ديال الموديول، كنشوفوا لا نوت ديال الماتير الاولى زائد لا نوت ديال الماتير الثانيه، وهما بجوجهم كنقسمهم على جوج. دونك حيت هما بجوج لا ماتير الاولى كتكون نوطي على 20 ولا ماتير الثانيه كتكون نوطي حتى هي على 20، كنجمعوهم كيوليو نوطي على 40 والموديول خصو يكون نوطي على سور 20. دونك كنقسموا داكشي اللي خرج لنا على جوج باش يعطينا سور 20. دونك كيف قلت لكم راه الا جبتي مثلا في وحده في لا فيسكاليتي مثلا جبتي 14 سا سينيفي با كو انك فاليديتي الموديول. خصنا نشوفوا شحال جبتي في لا جيستيون فينانسيير. الا جبتي في لا جيستيون فينانسيير مثلا جوج دونك اش كنديروا 14 زائد جوج هي شحال؟ هي 18 هي بلوتو هي 16 كنقسموها على جوج هي 8. دونك ما فاليديتيش، خصك دوز راتراباج ولا العام الجاي ولا الكومبونساسيون. دونك جبت سي جامي جبتي مثلا في لا فيسكاليتي مثلا 14 ديما الكونترول الجيستيون فينانسيير جبتي فيها 6 دونك غنديروا 14 زائد 6 هي 20 هاد 20 كلها راه على 40 حيت 14 على 20 زائد 6 على 20 هي 20 على 40. دونك 20 على 40 كنقسموها على جوج باش تعطينا 10 على 20. دونك هنا فاليديتي. دونك لا نوت ديال الموديول دوا تيتر سوبيريور او ايغال 10 ا 10. دونك جبتي 10 راك فاليديتي، ما جبتي قل 9 لتحت راك ما فاليديتيش. دونك ديجا وصلنا هنايا بلوتو لا فان ديال هاد لا فيديو هادي. كيف قلت لكم هادي غير شرح مبسط لا ماتير ديالنا ديال البرونش ديالنا اشنو غادي نقراو وعلاش كنقراو. دونك ما تنساوش تابوناو في لاشين، ديروا جيم لا فيديو. الا عندكم شي سؤال حطوه في لي كومونتير وان شاء الله غنبدا نحط لكم لي فيديو من هنا السيمانه الجايه. و اونتر بارونتيز الا بغيتو الناس غتسمعوا بان داكشي بروغرام ترو شارجي وهذا سي فري كو اون اي 5 بروغرام شارجي بزاف، اون اي 6 بروغرام شويه بارابور اي 5، ولكن راه ماشي صعيب، راه تقدروا تفاليديو من سيسيون دوردينير. و جو فوز انفيت انكم تبريباريو من الديبار
من الاول ما تسناوش حتى يقولوا لكم راه صافي راه الامتحانات قربوا هذا باش تبريباريو. لا ديجا الامتحانات غادي يدوزوهم في لو موا ديسمبر، ماشي كيف ما موالفين كندوزوهم في لو موا جانفي، غيدوزو في لو موا ديسمبر. دونك و جينيرالمون البرونش ديال مانجمنت ان انترناسيونال كيدوزو اور بروغراماسيون. دونك دابا راه البروغراماسيون ديال الامتحانات ديال اس 5 و اي 6 كيكونوا ديال اس 5 كيكونوا في ديسمبر، ديال اي 6 كيكونوا في لو موا د ماي. دونك هذه هي البروغراماسيون. مانجمنت ان انترناسيونال كيدوزو قبل من هاد لي دات، كيحطوا لكم مثلا لادمينستراسيون كتقول لكم لي زيكزامان في اس 5 غيبداو في لو 15 ديسمبر. نتوما الناس ديال المانجمنت راه كيبداو كاينين اللي دي بروف اللي كيدوزو لكم امتحان قبل من لو 15، يقدروا يدوزو لكم في لو 10 ولا لو 11 ولا لو 12. دونك هذه اور بروغراماسيون. دونك نتوما بداو البريباراسيون من الديبار، حيت البروغرام كثير، عندكم 9 ديال لي ماتيير ا بريباري. دونك خدموا لي ماتيير ديالكم من الديبار، ما تسناوش تتساليو الموديول عاد بريباريوه من ا تاع زيد، بريباريو من الاول ايطاب باغ ايطاب باش اللي قريتوها دقوها صافي من الاخر، وان شاء الله راه غادي تفاليديو. دونك لي بروف اللي كاينين دونك راه خدمتي راه كتفاليدي. كاينين دي زيكسيبسيون، ولكن كاينين دي كا اكسيبسيونيل، ولكن معليش حنا غنتريتيو بزاف ديال المشاكل اللي كيوقعوا في المانجمنت، سورتو في الموديول اللي قلت لكم ديال فينانسمون اي بيمون انترناسيونال. دونك كاين يوقعوا فيه بزاف ديال المشاكل. دونك حنا غنتريتيو لا فيسكاليتي حتى هي، دونك غادي نتريتيو هذه القضيه هذه، وان شاء الله ما يكون غير الخير. اي بون كوراج، وما تنساوش لي كومونتير، اللي عنده شي سؤال يحطوا في كومونتير، وما تنساوش تابوناو.